بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. خوتي، أنا نضرب مباشرة من مكان اختفاء المصور الصحفي في جريدة كوتيديان بن حليمة كريم. Bon، الناس راهي تهضر، راهي تقولوا كاع كل واحد راهي غابح بلغاه. Bon، حنا غادي نهضروا la vraie version تاع كيفاش السيد ما بانش. Bon، كان مع 7 تاع العشيه، كان يصيد سيد من فوق rocher هو وصاحبه. كي بدات تظلامو كاع، شغل عطى البحر بظهره. خوتي، بحر غدار بزاف، عطى البحر بظهره. Alors جات موجه ضرباته. Bon، بحر ما كانش كيما هكا، كان شويه معلق. طاح في الماء. كي طاح في الماء، شغل كي كانوا كاينين الموجات وكاع، خاف لي يلز عند rocher، ايا الموجات تضربه مع rocher، شغل تلقى روحه اللي كانت كاينه الظلمه وكاع. بدا البحر يجبد فيه يجبد فيه يجبد فيه. Bon، حسب الروايه الرسميه تاع صاحبه، قال لك شغل معايا ويعيطوا pompiers، معايا ويعيطوا pompiers. Bon، جاو في وقت متاخر، جاو وخدموا خدمتهم حتى جا سيد الوالي على 11 تاع الليل. هذه هي. دروك السيد ما كانش في فلوكه كيما راهم يقولوا الناس. السيد كان يصيد فوق rocher، عطاه البحر بظهره، جات موجة عطاته. هذه هي الحوار كي راهو. توجد فرقة مختصة في الغطس مكونة من غطاسين محترفين، قالك غادي يدخلوا يبلونجو، وكاين زوارق الحماية المدنية راهم يحوسوا ملعاه في انتظار حضور ولي الولاية السيد مولود شريفي اللي يعطيه الصحة، شهادة حق الله يعطيه الصحة. جا البارح في الليل، كان في Alger وجاي دروك تاني، راه يسهر شخصيا على ايجاد خونا وحبيبنا كريم بن حليمة. Bon، نعاودو نذكرو المتابعين اللي تابعونا دروك، كان مصور صحفي كان يصيد البارح عشية مع 7 تاع العشية، عطى البحر بظهره، هم يقولوا ما راهوش غير منا. عطى البحر بظهره، موجة عطاته شغل طيحاته في الماء. ان شاء الله نسمعوا سمع الخير وصاي. صاحبه في قمة التأثر غيبكي على صاحبه. الحماية المدنية جاو وما كان والو. المكان في الكورنيش وهران قبل دخلة تاع عين الطب. Bon، غادي نقطع البث دروك مباشر، كاش حاجة ولا نعاود نديرها. السلام عليكم.